فيلمنا النهاردة بيحكي عن غوين ومارلز اللي بيتعرضوا للسعة عنكبوت، وده بيخليهم يتعرضوا لمخاطرات كتيرة قوي. تعالوا نشوفها. بيبدأ فيلمنا بغوين اللي بيكون نفسها تبقى واحدة من فرقة موسيقية، لكنها أول ما بتنضم الفرقة ما بتكملش فيها وبتنسحب، وده بسبب تنمر زمايلها عليها. بتدخل بعدها غوين لحفلة اللي بيكون محدش فيها عارف عن قوتها الخارقة غير صديقها بيتر، لأنه بيكون هو كمان سبايدر مان في العالم بتاعها، وللأسف بيموت بسبب وحش هجم على الحفلة، ولأن مفيش حد غيرها اتبقى من الحفلة الناس فكرت إنها السبب. وبنشوف باباها سام نقيب الشرطة في المدينة قال إنه هيقدر يوصل للبنت اللي عاملة فيها سبايدر وومن دي ويديها جزاها. في الوقت ده بتروح غوين البيت، وسام بيكون زعلان علشان صديقها اللي مات، وبيطمنها انه في اقرب وقت هيلاقي السبايدر وومن دي ويحاسبها، لكنه بيستغرب جدا من دفاع غوين عنها وبيعتبر ان ده زعل منها وبيحضنها. لكن بتقطعهم الاخبار ان في وحش دخل متحف الفن ولازم الشرطة تكون مستعدة لده، فبيجري سام علشان يلحق وبيسيبها. وطبعا اول ما بينزل بتستعد السبايدر وومن علشان تحمي المدينة، وبتوصل للمتحف وبتربط كل الموجودين في العربيات بخيوطها علشان محدش يكشف شكلها الحقيقي، حتى باباها. هو باباها وكل حاجة، بس معلش بقى يا عمو الشغل شغل. بتدخل غوين لفلوتشر وبتعرف انه من عصر النهضة وجه هنا بسبب خلل في الاكوان، فبتعرفوا يلا انت حتة ورقة، يلا جت العالم بتاعهم بالغلط ومفيش داعي للقلق اللي انت عامله في المتحف ده. بس فلوتشر بيهجم عليها وبيبقى خلاص على وشك ان هو يخلص عليها، لكن بيظهر ميجيل وده سبايدر مان جاي من كون تاني وبيحاول يهزمه لوحده، لكن بسبب الأسلحة اللي مع فلوتشر بيطلب مساعدة جيسي واللي كانت سوبر وومن برضه. فهنا بتستخدم غوين خيوطها كلها علشان تتخلص من فلوتشر، وده خلاها تنجح في التخلص منه، بس وقعها في ورطة تانية، والورطة دي انها مش هتعرف تخرج من المكان. المهم بيدخل سام بيبلغها تسلم نفسها، لكن بتفهمه انها معهاش اي خيوط تاني وكده كده مش هتعرف تهرب المرة دي، وعشان سام وجه لها تهمة قتل بيتر اضطرت تقلع القناع، وسام طبعا اتصدم. فغوين حكت له وقالت له ان هي قتلت بيتر بالغلط وانها بتساعد الناس زيها زيه، بس هو رفض كل اللي هي قالته ده وقال لها ان هو هيسجنها عشان القانون، ومعلش بقى يا بنتي الشغل شغل. فبيدخل ميجيل وبيمنع سام انه يتحرك، وبيعرض عليها تيجي فريقهم في كون موازي، وبتوافق غوين. بنروح هنا لزمن تاني في بروكلين، بيكون فيه اهل مارلز بيتناقشوا مع مديرة المدرسة بتاعته بسبب غياباته الكتير، وبيتأخر مارلز عليهم، وده بسبب سبوت اللي بيكون وحش جديد بقدرة جديدة، وهي عبارة عن فتحات كتير بيقدر يتحكم فيها بيحاول يسرق بيها مكنة البنك. فبيظهر مارلز بلبس سبايدر مان وبيضربه، وطبعا ما كانش يقدر يخلص عليه بسبب قدرة سبوت الجديدة، بس قدر يربطه ويلحق يروح لمديرة المدرسة، وبيقول لهم انه عايز يروح الكلية البعيدة عشان يدرس الفيزياء ويفهم اكتر في الاكوان الموازية لان ده حلمه. وفي الوقت ده بيجي بلاغ للوي والد مارلز اللي بيكون برضه شرطي، فبيستأذن مارلز بسرعة بحجة انه يلحق الحصص، وبيستأذن كمان باباه علشان يلحق ينقذ الموقف. ويا دوبك بيلحق مارلز يغير هدومه وبيروح علشان يهزم سبوت، بس بيدخل باباه وبيحاول يسيطر على سبوت، بس سبوت بيبقى مستعد يأذيه، وده بيخلي مارلز خايف وعايز يحميه. وهنا بيبان كره سبوت لمارلز، لان العنكبوت المشع اللي قرص مارلز كان المفروض يقرص سبوت، وكان هيبقى شكله مش وحش كده، على الاقل كان هيبقى شكله سبايدر مان عادي. وبعد ما خلص سبوت كلامه بيحاول ينتقم من مارلز، فبيفتح حفرة كبيرة علشان يحبسهم فيها، بس عشان هو اتكعبل ووقع فيها، وبيتخلص وقتها مارلز من سبوت. وقبل ما نكمل ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو، وتروح على صفحتنا الجديدة على الفيسبوك لو لسه ما عملتلهاش لايك. ويلا نكمل. لوي كان حاسس انه فخور بسبايدر مان، وقال له ان عنده ابن في نفس سنه، بس هو شقي في دراسته حبتين، فبيقول له مارلز انه لو اب مكانه هيخليه يعمل اللي بيحبه. بنرجع تاني لسبوت اللي بعد ما اتحبس جوه نفسه بيكتشف ان الفتحات دي مش مجرد حاجه تخلي شكله وحش، وانها حفرات لعوالم كتير يقدر يدخل ويخرج منها براحته. وبالليل لوي بيبقى عامل حفله وعازم فيها كل اللي يعرفه ده علشان هيترقى ويبقى نقيب، بس كالعادة مارلز ما بيكونش موجود وبيتأخر، والتورته اللي كان المفروض ان هو يجيبها بتكون اتمسحت كل اللي عليها وباظت. فبيتضايق لوي وبيعاقب مارلز وبيقوله ان انت هتقعد شهر جوه اوضتك ومش هتطلع منها. في الوقت اللي بيكون مارلز قاعد فيه في اوضته لوحده بيفتكر غاين لانها صاحبته المقربة، وبسبب العوالم الموازية بتظهر له غاين وبيقضوا وقت جميل قوي مع بعض وهما لابسين لبس سبايدر مان. ولما بيرجع مارلز البيت بتكون غاين معاه، فبيعرفها على اهله، ورغم ان مامته بتتضايق ان هو كسر كلامهم وطلع من اوضته، بس هي بتبقى عايزة تشوفه مبسوط. فاول ما بيجي انذار لغوين انها لازم ترجع لفرقتها بتمشي، فمامته بتقترح عليه ان هو يروح وراها، واول ما يرجع يبقى يكمل فتره عقابه اللي باباه فرضها عليه. وهنا بينفذ مارلز نصيحه مامته وبيقدر ان هو يختفي بلبس سبايدر مان ويدخل مع غوين في العالم بتاعها، وبتلاقي غوين سبوت وهو بيحاول يزود القوه بتاعته علشان يتخلص من مارلز، وطبعا بسبب كل اللي بيحصل ده الكون كده هيبقى في خطر. وبتروح غوين للهند بعد ما بتجري بالزمن، وبتلاقي سبوت وهو بيحاول يخرب المدينة وبتحاول تهزمه، بس بسبب القوة اللي بقى فيها ما بتقدرش تهزمه لوحدها، وبتكتشف ان مارلز جه وراها علشان يهزمه.
لكن برضه ما بيقدروش عليه، فبيظهر لهم باف وده نسخة سبايدر مان الهندية، وبيحاولوا يموتوه هما التلاتة، لكن سبوت بيقدر ان هو يهرب منهم وبيختفي. وفي الوقت ده بيكون في الكيماكس علشان عنده طاقة اكبر، ولما بيوصلوا له هما التلاتة بيلاقوه مخترع آلة بتسحب الطاقة اللي موجودة حواليه وما بيقدروش يكسروها. وبمجرد ما سبوت بيشغل الآلة بيظهر هوبي اللي برضه بيكون نسخة من سبايدر مان، وبيقرر سبوت ان هو يفجر المكان بالآلة دي، وفعلا بيفجر المكان وبيهربوا كلهم علشان ينقذوا الناس. لكن بيلاقي مارلز شرطي وبنت في خطر، ورغم ان غاين حاولت تمنعه بس هو صمم ان هو هيقدر ينقذهم من ضرر سبوت، وفعلا بينجح في ده. بتجيلهم بعدها جيسي وبيتبلغهم ان هم يروحوا معاها المقر علشان يقابلوا ميجيل، وبيدخل مارلز وهو مبهور بعد ما بيشوف كل نسخ وتطورات سبايدر مان في كل البلاد، وكمان بيشوف الوحوش اللي اتقبض عليهم. ووقتها بتديله جيسي ساعة يلبسها علشان توازنه ما كانش مظبوط بسبب خلل الاكوان. وبيقابل مارلز هناك بيتر باركر، وده بيبقى السبب في كل السبايدر مان اللي اتعملوا. وبيشوف كمان بنته اللي عندها نفس قدراته الخارقة، واول ما ميجيل بيتكلم مع مارلز بيشرح له ان كل حاجة في الكون دي بسبب، وانه ما ينفعش يقف في طريقها علشان يفضل الكون محافظ على التوازن بتاعه. ووراله البنت والشرطي اللي انقذهم، وعرفوا ان الشرطي كان لازم يموت بس بسبب انقاذه ليه هيحصل خلل. وبيعرفوا كمان ان سبوت هيخلص على لوي لما يترقى، فما ينفعش المرة دي يتدخل وينقذه لان كده وقتها الكون هيبقى في خطر فعلا. فمارلز بيحس بالحزن ومبيوافقش، فبيقول لميجيل انه هيعمل اي حاجة عشان ينقذ باباه، بس ميجيل بيقوله ان دي كده انانية علشان هيختار حياة باباه قدام حياة ناس كتير قوي ممكن تتأذي، وبيحبسه في قفص علشان ما يقدرش يخرج منه. بس مارلز مؤمن بحقيقة سبايدر وومن، وانه مش بس يقدر ينقذ باباه، هو كمان يقدر ينقذ الناس من انها تتأذي. فبيستخدم قوة امتصاص الطاقة وبيكسر القفص علشان يهرب، وبيخرج فعلا مارلز من المكان. لكن ميجيل بيجري وراه هو وغوين، وبعد ما غوين كانت عايزة ان هي تنقذه سابته علشان ما تبقاش السبب في ان ميجيل يقبض عليه. بس بيقدر ميجيل برضو ان هو يوصله، بيقوله انت يالا حيالله غلطة في عالم سبايدر مان، وان بسبب ان العنكبوت قرصه هو بيتر مات في العالم بتاعه، وانه لسه صغير على حوار سبايدر مان ده. فبيمتص مارلز طاقة ميجيل وبيجري يرجع للمقر علشان يختفي ويرجع لباباه. بس بيلحقوا ميجيل وغاين، وبيطلب ميجيل من نسخ سبايدر مان انهم يقبضوا على مارلز. ميجيل كان فاكر ان غاين السبب في ان مارلز ما يتقبضش عليه، وقال لها ان هو زهق من كل تصرفاتها الغلط دي، وان هي كده تسببت في موت بيتر، فبيرجعها بيتها والعالم بتاعها تاني. واول ما بترجع غاين للبيت سام بيطمن عليها وبيقول لها انه مش هيعرف يبطل يحبها لانها بنته، فبتعرفوا انها ما قتلتش بيتر لانه كان صاحبها الوحيد قبل مارلز. فبيديها باباها ساعة سابها لها هوبي، وبتسيبه علشان تروح لكون تاني وتنقذ مارلز. في الوقت ده بيكون مارلز وصل بيته وبيستخبى من مامته علشان ما تعرفش ان هو سبايدر مان الحقيقي، بس بيقع بلسانه قدامها وبيحكي لها على كل حاجة. وهي طبعا بتفكر ان ده كده الحس الكوميدي بتاعه بقى عالي، وبتقول له العب بس كده الهدوم دي ونام علشان عندك يا حبيبي مدرسة الصبح. بس بيتفاجئ مارلز بعمه اللي المفروض ان هو مات داخل عليه، وبيحضنه رغم ان هو مش فاهم هو ازاي بقى موجود تاني، وبيطلب عمه انه يروح وراه. وبيطلعوا فوق السطوح وبيتفاجئ بصورة كبيرة لباباه على الحيطة، وبيكتشف انه مات. وبيكتشف كمان ان هو رجع في زمن غلط ما فيهوش حاجة اسمها سبايدر مان اصلا، وده اللي خلى مامته تتريق عليه. وبعد كده بيظهر جسم غريب من وراه وبيخليه يفقد وعيه. وبنرجع لغاين اللي برضه بتكون رجعت في زمن غلط، وكمان رجعت في بيت مارلز مع مامته وباباه، واتهمها لوي بانها السبب في كل اللي حصل لمارلز. وبعد ما بيفوق مارلز بيلاقي نفسه في قفص وعمه بيكون واقف، فبيقوله عارف ان هو من الوحوش اللي بتحارب سبايدر مان، بس لازم يسيبه ويمشي علشان ينقذ باباه، وبعده لو عايز يقتله مفيش اي مشكله. بس بيفاجئوا عمه بمارلز تاني اللي بيكون كبر في الزمن ده، واللي مش فارق معاه اصلا باباه يعيش ولا لا. فبتيجي لمارلز فكره امتصاص الطاقه، ولان مارلز لسه في خطر ما كانش حد بيفكر فيه غير غوين. وقدرت غوين بالساعة بتاعت هوبي تروح لبيتر القديم وتطلب منه المساعدة علشان ينقذ مارلز من شر عمه. ومش كده وبس، دي كمان بتقدر تعمل فريق فيه نسخ كتير من سبايدر مان في كل الأزمنة اللي بيكونوا مؤمنين بمارلز وبيحبوه. وبكده يكون خلص فيلمنا النهاردة، واستنونا في ملخص جديد، وما تنسوش اللايك والشير وصفحة الفيسبوك، ومع السلامة.